السلام عليكم مشاهدي الأعزاء، كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا مزيان ان شاء الله يا ربي. كي راكم؟ مع هاد الصيد كاين شي برد، الجو شوية مزيان الحمد لله فهاد الساعة. نتوما كي بقيتو؟ فيديو جديد، اختكم نوال، vlog جديد كي كنقول لكم دائما. بغيت ندير صلى الله محمد في الماء ما تدري عندنا نسين ندير الشوربة، ندير هذه الشوربة هكا واش دغيا دغيا يشوف شنو طحنا. سمحوا لي الزوينات، بغيت نشارك معكم اللي كان. سمحوا لي خياتي عزازين وغاليين، ندير ديال المنطق، غيرت الشوربة ندير ديال المنطق. سمحوا لي ندير هذه، صراحة الله شوربة زوينة. غير دغيا شوفوا الشهوة على من جاتني اختكم على بطاطا مسلوقة كنسلقها الزوينات، وبيضات ديالهم يتسلقوا. بيضاتي راه مع الناسين، بغيت نقلي لهم بطاطا في الساعة مع الناسين. سما نور ابراهيم كاع ما كينوضوا بكا، كنعرفين كيسهروا فين مع صحابهم، كيخرجوا يدوروا الصيف هذا والعطله راكم عارفين، في الليل الصباح ما يقدروش ينوضوا. واليوم انا تخدمت شغالي وساليت كي كنقول لكم دائما الزوينات. والله الا غير اختكم راه طالع لي الدم، الثلاجة خسرت لي، بقيت بلا ثلاجه، بقيت في الجوع الزوينات، بقيت بالعطش الماء بارد، بغينا مويه باردة ما لقيناهاش. يا غير خطيت الثلاجة صراحة بالله. واخا كنجيب مع عند الاخت ديالي ماشي مولوكه، كان الانسان شحال قد واخا هي قريبه دائما الماء بارد وما دايزانيش صراحة بالله. هذه 3 ايام والله حتى 3 ايام. دابا راني خديت قرار نمشي نشوف دابا الثلاجة ونشاركها معكم واش غنديرو الزوينات. وبغيت ناخذها وحده كبيرة زوينة، شفت في الانترنت اخذ المشاهدين العزاز، ولكن بحكم البلاصة ما عنديش، راكم عارفين الكوزينة ما فيهاش يعني العرض بزاف، مع حكم دايرة هنا البلاكارات ديال اللي كنبغي نحتاج في الكوزينة ما غاديش يصلحني. دايرة هادي ديال الكوزينة، عندي شي وحده اللي كانت قبل كبر منها شوية وصافي. ما كنت انا باغية ندير وحده هكا على كبيرة، الثمن صراحة الله مناسب ماشي شي حاجة، ولكن اختكم نوال بحكم ما كتلقى ما لقاش كيفاش غادي البلاصة ما عنديش. هادشي اللي كاين الزوينات. مع هذا جاي هنا ديال السخونيه ما غاديش يصلح. دابا غنشري وحده ان شاء الله عادية، وان شاء الله الا مشينا للدار الجديدة وكنا في المكتب نشوفوا عاود الجديد ولا لا. انا قلت لي اختي صوبيها نوال، من عيطنا للمعلم وصوبها لينا الثلاجة فكان خداها سينا عليه 8 سنين، 8 سنين فاش خديتها والله عمر المعلم ما شافها ولا خسرت لي، توقفت راسها. منين جا قال لي اختي راه خصك 10000 ليرة باش نصاوبوا لها الغاز والموتور. قلت له ما عندي علاش، تشاورت مع راجل اختي قال لي شتي شنو غادي دير، نصحك اختي سيري شي وحده جديدة بلا ما عتقي، وال garantie عطاوني غير عام ويتسالى العام توقف عاود الثلاجة، ما كاين علاش. صافي داكشي اللي كاين. شفت في الانترنت انا ويستر كاين بزاف ديال الماركات، انا ويستر صراحة الله ماركة زوينة، وغادي نمشي ان شاء الله ناخذها ونشارك معكم باش من بلاصة الا كان في المكتب، وكان حكم التصوير راكم عارفين. هادشي اللي كاين اختكم. لا والله الا بقينا بلا عطش، ولكن اختي راه كل صباح نصيفط عليا قاعد الماء بارد كل عشية باش ما تقولكش اختي لا علاش تقولي خليتيني بلا عطش. والله صراحة الله ها انتم شنو ندير، هادي اصلا دائما كندير في الصيف دائما الماء بارد. شوفوا اختكم نوال الله يرضي عليها، وكان عليا نجيب المعلم ونصوبها، ولكن بقيت تصاوبي كل مرة وتخسر ما كاين علاش. هادشي اللي كاين. كي كنقول لكم دائما درت الحوايج ديال الرياضة ديال محمد في المدرسة ما كاين كيتصبنوا الوليدات ناعسين، قضيت شغالي الزوينات راه في راه جالس. دابا غنديروا لك القسم انا وليدي وصافي، منها فطور منها غدا محمد في المنابيو. هانتوما الزوينات راه جالس جمع الصواني ديالي، الصالون نقولش الصواني الصالون ديالي كنضحك معكم الزوينات. جمع الصالون صراحة الله السيجو ديالنا، وحنا شوف كيف محمد كيدير الرياضة. هانتوما شفتوا قص تلفزيون وعاطيه كتاب باش كيقرا زعما القران، فيه العربية وفيه كل شيء افهم باش يتعلم. هانتوما الساعة بعض المرات عاطيه كتوبة كنحيد له التلفزيون، عاد عطيتو ال commande دابا شوية زوينات وصافي. راكم عارفين الدراري. شوفوا عود فين شعره كيعطي واحد الريحة ما نقولكمش. واخا عندي ديك البلاط ديال المبيخره ما عنديش داك العود الصغيور ما نديرها فيه، باش دايرة هنا الطبسيل كبير باش لا طاح ديك الغبرة ديالو كطيح تما. وهادشي اللي كاين. زوين مسحت الزاج ديال الصالون، مشى ديال الكوزينة ارتاحيت شوية. وراكم عارفين الشغل ما كيتقاداش، وسنة الحياة هي هذه اللي كديري اليوم كديري غدا، وحنا غاديين مع الحياه. Muhammed firman yapma yavrum. وصافي خياتي، ولا يخطيكم وشكرا لكم. ودابا غنشارك معكم بطاطا شنو عجبتني بالزيت ديال العود، غنحطها عادية وصافي خياتي. سمعوا الاصوات العصافير، الصبين اختكم. ولا هذا حيدت من شهر الزوينات، هانتوما ما كيتقاداش ماشي. قلت لها بلاتي غنحط الطبلة، نحطها في هذه ونجلسو فيها شوية نشربو قهوه، نعيط لختي الا بغات وصافي. ملي كنمسح هكا الدجاج كنرتاح. غتولي هكايا درتو، ما كنبغيش نطرحو على حسب باش الغربي تقل. اما كاين الهوا، سبحان الله كاين الهوا ما شاء الله وصافي. محمد ne yapıyor؟ Ne yapıyor paşa؟ هذا الوليد الصغير اللي مونسني، هما الكبار كبروا ولاو يخرجوا لراسهم ويخليو ماماهم بوحدها. Anne çek. هذا ولد kaç ماما saniyede bitireceğim. الزوينات. Anne, bak. Anne شوفي. Çek kaç saniyede sarıyı bitireceğim. 3, Hadi. 2, 1, 1, 2, Hadi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 9 bitti. Bitti ما شاء الله، حتى 8 وساليتي تشاك. او برافو benim oğluma paşam. يلا خليتكم. قلت لكم زوينات المبيخه، شفتوا ملي كيكون داك ديال العود الند انا كنصاوبو الصغيور، ولكن دابا ما كتصلحش، درت تما في الطبيسه وصافي. والتسياق كيف العادة اختكم، زيت زرابي كلشي سيقتو. انا ما سيقتش اختكم والو، ما نقول لكمش. ايوا دابا غنوجد الماكلة نكملها معكم، وبقاو مع اختكم نوني. غنمشي ان شاء الله نتغدى، نشارك معكم. قبلوا عليا على هذا الفيديو وكنشارك معكم اللي كاين. واختكم بقات في الثلاجة، واللي قريب ليا يعرض عليا اجي نوال جلسي معنا شوية وديري شي كاس العصير بارد. اوه واش غنقول لكم، راه ضروري الانسان ديال سنة الحياة ماشي مشكل. الاولاد ما عندهمش المشكلة الزوينات كيخرجوا la glace، راكم عارفين على برا الماكله. انا ما كنبغيش الماكلة الزنقة وما معلماش الوليدات، غير حكمه 3 ايام ضروري كنمشيو لتم. اختي مسكينه كتوجد وتعيط لهم، ولكن الدراري لقاو 3 ايام فرصة كاين كاع على برا، بصحتهم ماشي مشكل. شوفي نحط داكشي ديال الثلاجة، شوف اختكم راه باش تشوفوا ديك البلاصة عامرة، راه اللي كان في الثلاجة ملي جا الراجل قبيلة عطيتها له كلشي حطيته تما stock. ايوا عاد ان شاء الله يا ربي الله يدخلها علينا بالصحة والسلامة، الا كتنا في المكتاب وسخرنا الله في شي ثلاجه نقية وزوينه. شكرا. وهادشي كاين زوين. دابا داك الشوربة اللي قلت لكم واجدة كنديرو الماء كيطيب تيبدا يغلى، وكنوجد الشوربة ديالنا كنحط خويا فيها غبرة، يعني سريعة pratique كيقولوا الاتراك احسن شي. هانتوما هذه هي الزوينات اللي في البنات اللي في تركيا. شفتوا انا ما كنصوبهاش دائما ولكن ضروري ملي كن البيض ديالنا هو كيتسلق. بطاطا ما غاديش نقليها دابا، بلاتي تيقربوا وليداتي يفيقوا، اصلا ملي كيفيقوا ما كيبغيو ياكلوا شي حاجة غير انا. بركة من الصداع، هادي راه ولات كدير لي الصداع، راه ما كانش فيها الصداع. هانتوما سمعوا كاع اختي كتقول لي واحد، انا سبحان الله غير كنتعصب. سمعوا الصداع الزوينات، يعني ما كانش فيها الصوت كامل، ولا حتى هي كدير الصوت. شفتوا بالحق خفيفة فيها غير ديال ال spor ديال محمد فيرمان. ها دابا انايا صوبتها، شوفوا زوينة دابا مابقاش في الصداع. شفتوا هانتوما زوينة زوينة. جيت نصوب هادي، شوفوا شنو لقيتها بحال اللي تصدات، عرفتوا هادي ديال البطاطا، ولكن غسلتها مبغاش يتحيد. دابا غندير لها شوفوا الليغا، شوفوا الزوينات غندير لها الليغا هكا باش راكم عارفين اختكم نوال معاك. بقى غسلتها بقات باينة، حتى الماء ما خليت وحده. كتعجبني هذه كنستعمل هكا بطاطا وهذه كتعجبني، ولكن بنادم يستافد. غندير يدي في الليغا، ما غاديش نعقم مزيان كون سخونة، بس غنديرها هكايا مع ما شي وحده اخرى. كانت زوينة صراحة الله. قالك اللي عنده باب واحد يسدو عليه، الحمد لله بيبان بزاف ياك زوين. هانتوما اللي قالت فاش كينفعو شفتو. يلا اختكم نوال اللي كان كن partager معاكم، اللي كان كنشاركو معاكم. يلا بصيمه الزوينات ودعموا اختكم نوال ديال القدام. يلا كي قال ديروا شي دفيعه بي كاملين مع العائلة ديالكم، مع احبابكم، مع الاصدقاء ديالكم، وكنشكركم. كي قال فضلا منكم ماشي كنامركم، فضلا من عند الله سبحانه وتعالى. ربي يرزقكم ويعطيكم صحيحتكم ومعز عليكم. ما كنبغيش نقول لكم دائما هكا، ولكن ماشي مشكل. شوفوا اختكم، ها هي البطاطا ديالنا تصوبات. دابا غندير لها زويته العود ومع مصوبه بالملحه. اختكم نقول بسم الله. انا كتعجبني البطاطا مسلوقه، حنا كبرنا بيها. ها انتم شوفوا الزوينات. درت شوية الكمون الزوينات، عندي شوية السودانية هنايا، كيعجبني الحار اللي ما كاين. هانتوما كنوريكم الطعام ديال البطاطا، اللي ما كيبغيش الحار بلا ما يدير الحار. ما ديوش على اختكم نوال، انا كنضحك معكم الزوينات. تبارك الله راه غير بطاطا مسلوقة هذه. وهذه عندي الفلفله حمراء حارة، عندي شوية غبرة وما شاء الله، لان ما ياكلش ولا هذه. اللهم حيدت لهم قياسه. انا عيطت على اختي، الا بغات تجي مرحبا، ما بغاتش ناكل شوية ونخلي شوية. هذه هي بطاطا كي كيديرها مشرمله فيها الملحة كي قلت لكم، ما غنديرش فيها الزوينات. نمشي دوك البيضات نقشرهم حتى هما، ما عرفتش عندك ولا تا هما تخلطيهم. يلا خياتي خليتكم على خير. ها هي الشوربة ديالنا وجدت، شوف كلشي ملون. جبتها من الماكينة وبقاو هنا نعملو كاسرونات، شي مشكل الشغل كاع ما كيتقاداش والله، ما قيمتها عندها كاع ما يتسالى صراحة. الله كتعجبني هنا الشوربة هادي زوينة، تقدر هي ملي كنديرها انا كريمة ومانتر كتجي صراحة الله ديال الفطر كتجي زوينة. وهانتوما زوينات، انا كنديرها راسي بعد ما راس بالحليب وهادي كتجي واعرة، ولكن ماشي مشكل. زوينات قولوا لي كي جاتكم الغديوه البسيطة ديال اختكم نوال، واللي عايشه في الشربه ياخذ السلطة ديالو. انا هانتوما نوعت، قولي حاطه لنا الطاجين المحمر، والله الا ما شاء الله جاي واعر زوينات. عندك تحقوا انا كلشي كامل، ولادي ما غياكلوش، ولكن ناكل شوية ونخلي شوية. ودابا غنقطع عليكم باش نصوني على اختي، راه غير 2 دقيقات وتجي. والله زوينات الا كنبغيكم وكنبغي نفاجي معكم ونضحك معكم، وتحية لكم داخل الوطن وخارج الوطن. وان شاء الله ما تنساوش ال partage، وان شاء الله لقاتني الوقت غنشارك معكم نمشي ناخذ الثلاجة. وما تديوش على اختكم نوال الحمقى، ما بقيتش بالجوع، ربي كبير وتا واحد ما اللي خلقو ما يضيعو، وتا واحد ما في هذا الوقت ما يبقى بالجوع. غير الثلاجة خسرت ليا زوينات وصافي. وانا كنبغيكم. دابا ان شاء الله غناخذ وحيده ونقضيو بها، ودي سنة الحياة كنقولوا نقضيو بها، غناخذ وحده ماشي وحده. يلا خياتي تبارك الله عليكم. محمد فرمان قال يمني قال بسم الله.